عسلامة ومرحبا بكم. يا رب ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة وبعافية. اليوم ان شاء الله نديرو المعجون، نديرو معجون تباسة. الوغ معجون تباسة ولفناه بالسفرجل، هاد الخطرة لا ما نديروش بالسفرجل، بصح نديرو بلي زورانج مي اكزاكتومون لا ميم فاصون كيما السفرجل. انا السفرجل المعجون تباسة كي نديرو بقشورو. دونك التينا سي باغي، نحكمو التينا تالكال ونديرو بها معجون ويجينا هكذاك مرصوات كيما اكزاكتومون كيما معجون تاع التباسه. وفي لو واش نقول لكم، روعه. اي واش نسحقو لي زورانج، تينا والسكر، سي تو سكون ا بزوان. يلا نبداو تو سويت لا ريسيت. انايا اليوم ندير زوج حبيبات برك تينا. دونك التينا تاعكم غسلوها مليح، نشفوها مليح، كونتريرمون على المعجون تاع البراج تاع التينا. تاع البراج التينا لازم تكون ملحمه، لازم القشره تاعها هذه تكون فريمون خشينه، لخي نسكرفتوها شويه ونطيبوها هكذاك براج. هذه لا هذه نسيو نخيروا التينا اللي قشرتها رقيقه تاع العصير. باغ اكزومبل هذيك الي بارفيت باش هو يقطع شويه بمراره، بصح هذيك المراره هذيك الحلوه. شتو باغ اكزومبل معجون تاع لارنج هكذاك تقطع ليجيرمون بمراره مي فريمون ان غو اكستراوردينير. يلا نبداو تو سويت. واش نديرو؟ نحو هاد لي دو بو ونحو العظم، نحو لي بيبا اذا لقينا. يلا نشوف انايا هادي لقيت فيها العظم ولا لا. بسم الله. فيهاش العظم هذه، لا. الا لقيتو فيها هذاك البيض هنايا بزاف نحوه. انا هذه ما فيهاش. نقطعوها او بوتي دي ولا نابورت كال، يعني نقطعوها نابورت كومون، مي كي تقطعوها اون بوتي دي باسكو نفوروها باش كي نفوروها تنطيب لنا. ويفو ميو تفوروها كو تغلوها. كي تغلوها ترفد لكم الماء اي اون فو با سا. دو توت فاصون قاعده عامه، الحاجه اللي تقدروا تفوروها فوروها خير. هلا نزيد الحبه الاخرى. ما فيهاش كامل العظم ما شاء الله بيان. هذه كيما يقولوا لها سون بيبان. دونك كيما راهي دوكاتيك ندير القدره وكسكاس، ندير شويه ماء ونديرها في الكسكاس تفور. انا راني وجدت الماء هنايا. باش نبقى الكسكاس تاعي كيما قلت لكم فوروها خير باش لي سافور كامل يقعدوا ما يروحوش في الماء. تغلوها، هي تقدروا تغلوها يا اوكان بروبليم، تجيكم يعني تجيكم نورمال، مي لي سافور نتاع كامل التينا يروح لكم كامل في الماء، خساره. هكذا نحطوها تفور. نوريها لكم. نغطيوها ونخلوها في غردها افو فيف. ça prendra le temps, ça prendra بالك 10 minutes، بالك un quart d'heure، بالك une demi-heure. كل تينا وكيما تحب. كي تفور كيفاش نديرو؟ نحكمو الموس كي تفور، نحكمو الموس هنايا في القشره تاعها، ندخلو الموس. الا لقيناه فريمون زبده يعني طري مليح سي بون نحبسو لها. انا نغطيها ونخليها تفور بغلطها. نضرب عليها طلع هنايا شويه. بدات تطيب مي نو نزيد لها شويه. قلت لكم لازم فريمون تكون زبده. نو مازالها شويه. عندي 10 مينوت ملي درتها، نزيد لها شويه كمان. زدت لها encore 7 minutes. هيا نشوفوا. وي
Ah oui, très bien. خلاص. دوكا نديرها dans un récipient ou je la réduis en purée. نطفي عليها. نديرها هكذا هنايا. بون قلت لكم باللي خيروها رقيقه ايفو ميو، مي بون ميم الا ما خيرتوهاش رقيقه معليش، الا لقيتو غير هذيك التشينه ملحمه معليش، ميم تاع البراج تاني كتجي ملحمه وتجي شويه تقطع بمروره مي تري بون. دوكا كيما راهي هكذا سخونه نحكم لو برا ميكسور اي فريمون جو لا ريدوي اون بوري تري فين. فريمون لازم تكون رطبه تاع الصح. يلا كيما نقول لكم كل يوم نطفي لا كاميرا ما نصدع لكمش راسكم بالبروي تاعو. دوك واش ندير؟ هاد لا بوري هادي اللي راهي عندي نوزنها نشوف شحال توزن لي، ولا نديرها دون ان ريسيبيون باش قد العبر نتاع لا بوري نتاع التشينا نديرو لو ميم عبر سكر. دونك يا اما لو ميم ميزان لو ميم غراماج، سينو عبر واحد. بسم الله في الميزان. وما تسحقوا، قلت لكم ما تسحقوا تزيدوا لها والو، ني قارص ني غيان دو تو. نعرفوا التشينا شويه اسيد، تمد ميم هذيك الحلوه هذيك تمد شويه بقروصه، دونك ما نزيدوا لها والو. يلا نوزنوا هنايا. راهو في غرام، نو نسحقوه غرام ماشي سنتيلتر، نو نو بلو، فوالا غرام. يلا نوزنوا بسم الله. مدلي 414 غرام انايا. دوك نزيد 414 غرام تاع السكر، نرجعو ا0 ماشي سنتيلتر، تري بيان 414 قلنا. بون 400 410 415 معليش، مي بون سيو نديرو الميزان سوا. بديت نوصل. تري بيان تري بيان. هاد الزوج لي دو السكر ولا بوري نديروها دوك هذيك في كسرونه ولا طنجره، ولا ايفو ميو اذا عندكم تكون شويه ثقيله. بون اذا تقدروا ايفو ميو تكون شويه ثقيله، ونحطوها فوق النار ونبداو نطيبوها. هذه هي السر، هذه المرحله هذه السر نتاع المعجون تاعكم. اذا ما طيبتوهاش مليح هو ما ينشف لكمش، الا طيبتوها بزاف وتجيكم يابس. دونك دوك نشوفوا مع بعضنا لا كويسون نتاع المعجون. هاي يلا بسم الله. لا كويسون تاعها راح تكون افو فيف، نديرو لو فو قوي. وعلاش؟ باسكو سامحوني نخلطها تمتم. نوريها لكم. باسكو حنا سور الجي نحبوا المعجون صفر. دونك المعجون اذا حمار بور نو il est pas réussi. واذا طيبتوه غير بالعقل افو دو il va prendre beaucoup plus de temps في الطياب، et c'est là وين راح يحمر. دونك حنايا اون فو با سا. اذا نتوما حبيتوه حمر يلا دوكا هكذا ما نحبسش كامل من الطياب، باردون ما نحبسش من التحراك حتى يبدا يسو ديكول من الطنجره تاعنا. كونت يسو ديكول حاب يقول خلاص طاب. دوك
هيا نوريكم اكيل مومون لازم تحبسوه. نقعد هكذا. تقدروا توتيليزيو اون كويير اون بوا، انايا نحب هذه اون سيليكون تجيني خير. نروح كامل في الباروا هكذا. كي يبدا يطيب، ماشي كي يطيب كامل، كي يبدا يطيب كنديرو هكذا يعاود يولي ديفيسيلمون، يخلي طريق هكذا. شوفوا ما راهو يخلي والو باسكو غير ما درتو. كي نبدا ندير هكذا يخلي طريق، وهذاك حب يقول ها بدا يطيب. من بعد كي يبدا يسو ديكول سي لا وين خلاص سي بون طاب. ايا دوك انايا نقعد هكذا حتى كي يطيب ونوريه لكم. هاي لك هذيك الطريق اللي قلت لكم ما يعاودش يولي فاسيلمون. صافدير كو هنايا بدا يطيب ميم لو بروي اللي ديرو. دونك نكمل هكذا حتى فريمون يبدا يسو ديكول. فوالا هاوليك شوفوا كيفاش يسو ديكول من الكسونه. دونك حب يقول هنايا نحبسلو اسمو مولا نحبسلو. دونك فيت وهو سخون نديروه. انا جي شوازي اليوم دي مول هكا اون سيليكون. تحبوا نتوما ديروه في سنيوه وتخلوه شويه عالي، بسطوه قلت لكم خلوه شويه عالي. كي يبرد قسموه كيما تحبوا. انا نديروه في هاد لي مول هاني نزرب باسكو الا برد يفا يتر ديفيسيل باش تحطوه يجيكم الشباب. دونك تو سويت نديرو. كي كملتو واش ندير وهو سخون جو تابوت بيان باش ياخد بلاصتو، ياخد هذاك الشكل نتاع لو مول. مي فيت لازم تكونوا تزربوا. شفتوني انا في لا فيديو شحال كنت نزرب. ها قاليت واش تقدروا ديروا قبل ما ديروه في المول تاعكم، في هادو لي بوتي. ارموا شويه هكذا حبيبات لوز افيلي ولا شويه تاع صنوبر. ديروا تاني دي كولور باغ اكزومبل. ديروا شويه تاع استغفر الله اسمه البيستاش. دونك هكا دي كولور ديروهم من التحت ورموا المعجون تاعكم من الفوق. ديروه كي تقلبوه يجي هكذاك بلي فروي ساك، يجي بنين ويجي شباب. انا هكذا المعجون تاعي خلاص كملته. نستناه دوكا ينشف. الوغ كي ينشف خلوه دبر راسو، يبخندرا لو طون كي بخندرا. يقدر ياخد 2 heures قد ما يقدر ياخد 3 jours. هادي سا ديبون نتوما لا كويسون تاعكم كيفاش درتوها. الا فو لافي بيان كوي كيما وريت لكم يسو ديكول هكذاك تم ينشف لكم. اذا خصاتو شويه تاع لا كويسون il va prendre du temps باش ينشف. بصح معليش باسكو سي با اون سيونس اكزاكت. دونك حب يقول ما طيبتوهش ليجيرمون بلوس. دونك il va prendre légèrement plus de temps باش ينشف. كي ينشف vous le décollez. Pardon, vous le décollez pas, vous le démoulez. démoulez وحطوه وكلوه بالصحه والهنا. السفرجل قلت لكم لا ميم شوز يطيب اكزاكتومون باغي. انايا قلت لكم السفرجل تاعي نطيبوه بالقشره تاعو. تعرفوا السفرجل فيه لا بيكتين. دونك هذيك لا بيكتين اللي في القشره هي اللي تساعدو اسكو ينشف. كاين بزاف ناس اللي السفرجل ما ينشف لهمش ويجيهم حمر بزاف. دونك يطيبوه بالقشره تاعو
فريمون ينشف لكم ا كوسور ا 100% بربي ان شاء الله. قاليت التفاح، حكموا التفاحه تاعكم كيما درنا تشينا اكزاكتومون باغي بقشرتها، نحو برك هذوك لي بيبان اللي داخل او لا ميم فاسون لا ميم كويسون. لا كويسون التفاح تاني فيه لا بيكتين دونك يطيب ان بو بلو فيت que تشينا، باسكو تشينا فيها بزاف لو جو elle prend un peu plus de temps. التفاح لا il prend moins de temps. سامحوني راني نهضر بزاف مي جي انفي نمد لكم كامل لو سافوار نتاعي، كامل لي زاستيوس هادو نتاع باش نجح لكم ان شاء الله. فوالا ان شاء الله يا ربي هذا المعجون تاع تشينا يعجبكم، ونعرفوا تشينا اللي بوكو بلو ديسپونيبل كو السفرجل. السفرجل ما نلقاوهش طول طون، وصدقوني صدقوني قد ما السفرجل تحبوه تشينا هذه حتحبوها اكثر من السفرجل. سيوه وقولوا لي. ما بقى لي غير نبقيكم بسلامه ونتلاقاو يا ربي في ساعه الخير.